Hello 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 guys، اليوم غادي نشوفوا هاد دانون. هذا شريتو اول مرة غادي ندوقو، وغادي ندوقو هنايا قدامكم ونشوف شحال غادي نعطيوه من 10. وفعلا واش هاد الشكل هذا اللي كاين هنايا في الجوا ديال هاد دانون هذا هو اللي فعلا غادي نلقاوه في الوسط، والمذاق ديالو غادي نشوفو كي داير المذاق ديالو، واش غادي يعجبنا ولا ما غاديش، واش غادي يعجبني انا، حيت نتوما الا بغيتو شريوه. المهم انا واش غادي يعجبني ولا ما غاديش يعجبني. المهم غادي ندوقوه، غادي نفتح ونقولوا بسم الله. المهم الشكل ديال الفتحة هذا على فكرة داير 2.5 درهم. اول حاجة هي هذه اكيد ما غاديش نقدر نضيعها حيت ما كنضيع انا حتى حاجة. ها هي الحسه هنايا دايرين لك في هذا الشكل هذا ديالو. انا كي ملي كتهزي معلقه ديال هاد دانون هذا كتهزي معاه الفواكه على الاشكال والانواع، بحال هنايا كاين التوت، كاين الفريز، كاين شحال من فاكهة كاين هنايا كتهزها معاه. انا نشوف واش فعلا غادي نهز معاه شي فاكهة ولا غير الكذوب في كذوب. المهم ما علينا، نبداو بسم الله على بركة الله. وانتم كتشوفوا معايا ودخلت عليكم بالله وقدامكم واش كاينه شي فاكهة كتبان لكم في هذه المعلقة هذه. شوفوا هما والاشهار كيف دايرين ليه. شوف واش هاد المعلقة اللي كتشوفوا فيها هي هاد المعلقة انا ديال انا بغيت غير تردوا عليا واش فعلا هاد المعلقة هذه اللي هاد انا هي هاد المعلقة اللي كاينه. اول حاجة الشكل غادي نعطيه 1 على 10. علاش غادي نعطيه 1 على 10؟ حيت فعلا كذبوا عليا، ماشي هادشي هذا اللي كاين هنايا هو هادشي اللي لقيت هنايا. الا خلطوها هكا نقدر نقول لكم الا خلطوها كيبانوا شي حبيبات بحال ما هكا. داكشي علاش غادي نحول من 1 نعطي 3 على 10. بالنسبة للمذاق انا دقتو قبيلة في هذيك اللي الحس، انا عاود ندوق هاد المعلقة هذه ونقول لكم. مذاق نقدر نعطي المذاق 5 على 10. المذاق ما عجبني صراحة بزاف، صراحة تقال. الشكل ماشي هو هذا اللي لقيت نفسه اللي لقيت هنايا، والمذاق ما بيش نعطيه 5 على 10 حيت ما عجبنيش كي قلت لكم بزاف. donc اللي بغى يشري راه ما غاديش يعجبو المذاق بزاف، وحتى الشكل ماشي هذا الشكل هو اللي غادي تلقاوه في وسط هاد اللعيبة ديال دانون.